مدرس قال لطلابه: اكتبوا لي موضوعا عن الطبيعة. كتب تلميذ: نظرت إلى الطبيعة فوجدت دودة، والدود أنواع: دودة الأرض، دودة القز، دودة الحرير. ثم قال المدرس لهم: اكتبوا لي موضوعا عن الفاكهة. كتب التلميذ نفسه: اشتريت تفاحة فوجدت بها دودة، والدود أنواع: دودة الأرض، دودة القز، دودة الحرير. صاح المدرس وقال: هذه المرة اكتبوا لي موضوعا عن الفضاء، ولازم تعرفون أن الفضاء ما فيها دود أبدا. كتب التلميذ له: نظرت إلى الفضاء فرأيت القمر والنجوم بعيوني دي اللي بياكلهم الدود، والدود أنواع: دودة الأرض، ودودة القز، ودودة الحرير.